هاي ايدي مقابلكم وشكلي وملابسي كلها دهن، وهذا مقابلكم الميت صديقي الله يرحمه، مات بحادث بالدراجة مات. عنده هواي اصدقاء، هواي ناس تعزمه وهواي ناس تمشي وياه، بس من يجي يقعد يمي يقول هاي الاصدقاء كلها تعزمني وهاي الاصدقاء كلها تمشي وياي، بس ما تونس وياهم، بس من اجي اقعد يمك اتونس. عنده اعراس مناسبات يقول ما اتونس، اجي اقعد يمك اتونس، انسى كل شيء. ضايج يجي يقعد يمي يقول انسى كل شيء، يقول بس انت الوحيد علاجي، تفتهمني ليان تفتهمني. مات. كل كم يوم اجي اعرف شغلي واجي، هسه انا اعرف شغلي وجيته. شمس تضرب بيه، كان الشمس قوية تضرب بيه لحد ما راحت الشمس، ما حسيت بالوقت. هاي صار لي ساعة ما حسيت، الساعة حسيتها دقيقة، نسيت كل شيء، نسيت شغلي. اقول بلكت يرتاح هو وميت، لان جيت اني. فاذا عندك صديق زين احتفظ بيه. مرات الصديق اخ ومرات الاخ صديق. دائما الاشخاص اللي يجون من يمنا ونحكي عليهم هم هذول الاصدقاء الصح. زين، دائما اللي ما يعجبنا هو هذا الزين. ما سامع يقول لك الحجار اللي ما تعجبك تفيدك، هو هذا اللي ما يعجبنا هو هذا الصح، الصديق الزين، الشخص الزين. امشي بالطريق الصح راح تلقي صديق الصح. بس اصدقاء الوقت ما ظلت، الصديق الزين اعتزل راح. لو تلقاه ميت، لو تلقاه سافر، لو تلقاه قاعد بالبيت مثلي اني، حتى شغلي بالبيت. 7 سنين ما عندي اصدقاء والحمد لله والشكر. انا اعتزلت من مات هذا، ما ظلت اصدقاء. هسه ينزل منشور على الفيس وعلى ال story، هذا صديقي وهذا اخويا ما جابته امي. بعد ما خلصت المدة مال story تلقاهم متزاعلين، تلقاه قاعد يم فلان ويحكي على هذا فلان اللي كان طاق وياه صوره ويكتب عليه اخويا ما جابته امي. تقعد يم فلان يمدح بيك ويضحك وياك، بس تقوم يحكي عليك. اصدقاء الوقت اصدقاء تجاري، ما ظلت اصدقاء. صديقك بهالوقت جيبك. فاني ليش اقول اذا عندك صديق احتفظ به؟ ما ظلت اصدقاء. اصدقاء اذا كان عندك فلوس، اصدقاء اذا كان عندك سيارات، اصدقاء اذا كان عندك املاك، هم هذول يصيرون اصدقائك. الناس تجيك من صار عندك هاي الشغلات، الناس تقوم تجيك. الموبايل النقال مالك ما يسكت، دق اتصالات. بس هذين الاموال والسيارات والاملاك ما عندك إنه ولا حد يسلم عليك، حتى السلام مالهم بفلوس، حتى السلام مالهم من مصلحة. زين، إذا كان عندك صديق احتفظ به. الصديق سند، الصديق الحقيقي هو سند، سندك بكل شيء، حتى من تموت هو سندك. يجي هنا يقرأ لك الفاتحة، هاي تسوى مال الدنيا كلها. زين، تسوى مال الدنيا كلها هاي. هذا إذا الله يرجع روحه ما يروح على أهله، يجي عليه قبر. أعرفه.